النجمات اللي زيي لازم يهتموا بشعرهم وباللون اللي بيظهروا بيه. بحب الذهبي، كان وشه حلو عليا لما لعبت دور شجرة الدر قبل ما تقتل أيبك. ما تنزلتش عنه لما لعبت دور بنت الباشا اللي قررت تضحي عشان حبيبها، ولاني بتفائل بيه هيكون لون فستاني وانا بستلم جايزة احسن ممثل. ماما بينك يا منى؟ ايوه بينك. ماشي، عيشي اللي بتحبيه بس اختاري لشعرك اللون اللي تستفيدي بيه. سباركل، الغذاء الحقيقي بزيت المنك الطبيعي. طب ما فيش حد يكتشفني؟ سباركل، جربيه هتغيري اللي اتعودتي عليه.